الإعلاميون والشعراء العراقيون. هلا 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 هلا. روح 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 للبيت، ارجع. انتظرونا. عائلتي تربح غدا 8 بتوقيت بغداد على MBC العراق. عيد سعيد، خليكم بأمان.